الأسد بيفتكر إن بذكائه هيعرف يصطاده، فيحاول إنه يضربه بمخالبه أو يعضه في رقبته. بس بمجرد ما الأسد يلمس الشوك بينفصل عن جسم النيس ويدخل في وش وجسم الأسد، والشوك ده بيكون فيه سنان رفيعة بتخليه يدخل وما يطلعش. في النهاية بيخرج الأسد من المعركة وشه وجسمه مليان شوك، بيخلي الأسد يتألم ومش عارف يفتح بقه عشان ياكل، ومش عارف يشيل الشوك بمخالبه. والنتيجة ممكن الأسد يموت من الجوع أو الالتهابات